طلع لعندي الفوق، منين طلع شاف اختو، السيد بقى مشلوط. قلت ليه شوف اختك اش كدير مع راجلي، ايوا شوف ما ظلمتها ما تحديت عليها ما قربت ليها، ايوا دابا هاك خذ ربيها. المهم مشاو لعند البوليس، السيدة هكاك تنازلت ليها، وفحال هو عياو يرغبوا فيا ويزاوقوا من لوستي لعكوستي اللي هو ويطلبوا ويصونيو، والو طلقته وتهنيت منه وارتاحيت وخليته يدوز داكشي اللي دوز عليا بتهمه الخيانة. كنت معاه مرا ونص، عطيته الفلوس، عطيته كلشي، عطيته حياتي وكلشي اللي عطيته له، وهو يجازيني بهذا الجزاء. ايوا ربيته وعلمته ومشيت ضربتها لك من بعد ما ساليت التعدد باحسن تزويجه من واحد الموظف كي داير من مقامي بطبيعة الحال. اما الهم اللي كنت معاه في الاول ما هو لا من مقامي ولا من شيحتي ولا من ريحتي. ايوا لوستي الشيطانه اللي دبرات لي في مكيده.